الرحمن الرحيم. في هذا الفيديو راح أشرح عن الميرمرز أو الابنورمال هارت ساوندز بشكل عام. بس قبل ما أجي أحكي عن الباثولوجي في كم من شغلة لازم نكون فاهمينها بالفسيولوجي عشان تسهل علينا الموضوع. إحنا كلنا عارفين إنه القلب يا بيكون بحالة سيستول انقباض أو ديستول ارتخاء بالنسبة للفنتريكلز، أوكي؟ وكلنا عارفين إنه بحالة السيستول في فالفز معينة لازم تكون فاتحة. تمام. مين هاي الفالفز؟ اللي هي الايورتيك فالف والبلمونري فالف، هذول لازم يكونوا فاتحين بحالة السيستول. وفي فالفز معينة برضه لازم تكون مسكرة بحالة السيستول اللي هم الميترال والترايكاسبيد. اما بالنسبة للديستول فالوضع بيكون بالعكس تماما، الايورتيك فالف والبلمونري فالف بيكونوا مسكرين، واللي بيكون فاتح عنا اللي هو الميترال والترايكاسبيد. اوكي. هسه بالنسبة للباثولوجي نحن في عنا نوعين من الباثولوجيز اللي ممكن يصيروا بالفالفز. في عنا ريجرجيتيشن وعنا ستينوسيس. ستينوسيس معناها تضيق، يعني أنا الفالف عندي لازم يكون فاتح بشكل سليم بس صار فيه ستينوسيس، صار فيه تضيق فبطل يفتح بشكل سليم. أما بالنسبة للريجرجيتيشن اللي هي بتصير بحالة الكلوزد فالف، أنا الفالف المفروض يكون عندي مسكر ما بتسرب منه الدم، بس صار فيه ديزيز صار يعمل عندي ريجرجيتيشن، الدم قاعد بيرجع لورا. اوكي. لو اجي اقول لكم مثلا انا بحاله الدايستول مين الفالفز اللي بيكونوا عندي فاتحين؟ بيكون فاتح عندي الميترال ترايكاسبيد. فلو بده يصير عندي مرض بالميترال او الترايكاسبيد بحاله الدايستول، هذا المرض لازم يكون ستينوسيس، لانه الفالف اصلا فاتح، فاذا بده يصير فيه مشكله فهي المشكله راح تكون شو؟ راح تكون ستينوسيس. طيب لو برضه نفس الحالة اللي هي الدايستول، لو بده يصير عندي مرض أو مشكلة بالأيورتيك فالف أو بالبلمونري فالف، تمام؟ هسا شو حتكون المشكلة؟ حتقول لي الأيورتا والبلمونري المفروض يكونوا مسكرين، فلو بده يصير فيهم مشكلة فهي المشكلة شو راح تكون؟ راح تكون ريجرجيتيشن. ونفس الاشي بالسيستول. بالسيستول مثلا مين الفالفز اللي بصير عندهم ستينوسز؟ بتيجي بتصفن شوي بتفكر بتقول بالسيستول ستينوسز معناته الفالف لازم يكون فاتح. مين الفالفز اللي بيكونوا فاتحين بالسيستول؟ حتقول لي ايورتيك فالف وبالمونري فالف. معناته لو بده يصير عندي ستينوسز بالسيستول فراح يكون يا ايورتيك ستينوسز او بالمونري ستينوسز. ونفس الاشي بالميترال والترايكاسبيد بحالة السيستول، الميترال والترايكاسبيد المفروض يكونوا مسكرين، فلو بده يصير عندي ديسيز بالميترال او الترايكاسبيد فالف بحالة السيستول شو راح يكون؟ راح يكون عندي ريجرجيتيشن. طيب نيجي نحكي عن الابنورمال هارت ساوندز. في عنا اول اشي اللي هم الميرمرز. الميرمر اللي هي معناها turbulent blood flow او turbulence of blood flow. وفي عنا اصوات ثانيه اللي هي الابنورمال opening of a diseased valve. احنا كلنا عارفين انه الفالف لما يجي يسكر بيطلع عنا صوت، سواء كان صوت S1 او صوت S2. صوت S1 لما الميترال ترايكاسبيد يسكروا بنهايه الديستول، او سواء كان الكلوجر اوف بالمونري او الايورتيك فالف اللي هو بيعطينا صوت S2 بنهايه السيستول. هسا فنحن متفقين انه الاصوات متى بتطلع من الفالف؟ بتطلع لما يجي يسكر. بس ببعض الحالات لما يكون في عندنا ديزيزد فالف بتطلع اصوات لما يجي هذا الفالف يفتح. تمام. وفي عندنا نوعين من الاصوات. في عندنا صوت بيطلع بحاله السيستول بنسميه كليك او سيستوليك كليك، وفي عندنا صوت بيطلع بحاله الديستول او اللي هو ديستوليك سناب بنسميه او سناب. اوكي. هسا بحاله السيستول حكينا بيطلع عندنا كليك. هاي الكليك ممكن نقسمها لقسمين. في عندنا اشي بنسميه ايجكشن كليك او ايرلي سيستوليك كليك. طبعا هاي بتكون موجوده بحاله الايورتيك ستينوسز والبلمونري ستينوسز. وفي عندنا اشي اسمه الميد سيستوليك كليك، وهي بتطلع بحالة الميترال فالف برولابس. اما بالنسبة للديستول فعندنا حالة واحدة اللي هي بتطلع فيها الديستوليك سناب اللي هي الميترال ستينوسيس. اوكي. هسا بالنسبة للميرمرز طبعا الابنورمال اوبن ديزيز فالف الساوندز وكل القصص هاي راح ارجع احكي عنها برسمة تحت. اوكي. بس خلونا هسا نكمل شوي. بالنسبة للميرمرز حكينا هي turbulence of blood flow أو turbulent blood flow. راح نقسمها لقسمين برضو. في عنا ميرمرز بتصير بحالة الديستول وميرمرز بتصير بحالة السيستول. خلونا نبلش بتعون الديستول لأنه تعون الديستول 4 وتعون السيستول 6، فخلونا نبلش تعون الديستول لأنهم أوضح شوي ونقدر نستنتجهم.
بالنسبة للدايستول في عنا نوعين من الميرمرز ممكن تصير. في عنا ميرمرز ناتجة عن ستينوسز وميرمرز ناتجة عن ريجرجيتيشن. تعالوا نفكر فيها. بحالة الدايستول مين الفالفز اللي لازم تكون فاتحة؟ راح تحكوا لي مايترال وترايكاسبيد. معناته لو بده يكون عندي ستينوسز راح يكون هذا الستينوسز وين موجود؟ بالمايترال فالف او الترايكاسبيد فالف. وبرضه بالمقابل الريجرجيتيشن وين بصير بالفالف اللي لازم يكون مسكر. مين لازم يكون مسكر بحالة الدايستول؟ الايورتيك فالف والبلمونري فالف. معناته عندي ايورتيك ريجرجيتيشن او بالمونري ريجرجيتيشن. موضوع بسيط اتوقع. بالنسبة للسيستول برضه نفس الاشي تقريبا. في عنا يا ستينوسز او عنا ريجرجيتيشن. بالنسبة للستينوسز زي ما حكينا فوق، الستينوسز بصير بالفالف اللي لازم يكون فاتح بحالة السيستول. مين لازم يكون فاتح بحالة السيستول؟ الايورتيك والبلمونري. معناته بيكون عندي ايورتيك ستينوسز وبلمونري ستينوسز. الريجرجيتيشن بصير بحالة الفالف اللي لازم يكون مسكر بحالة السيستول. مين لازم يكون مسكر بالسيستول؟ المايترال والترايكاسبيد. معناته راح يكون عندي مايترال ريجرجيتيشن وترايكاسبيد ريجرجيتيشن. طبعا نحن حكينا السيستوليك ميرمرز هم 6، فنحن هلا صرنا حاكين 4 وبدنا نضيف عليهم كمان 2. اول واحد اللي هو المايترال فالف برولابس، واللي حكينا هو اصلا اللي بصير معه الميد سيستوليك كليك قبل شوي. وبدنا نضيف عليهم كمان واحد اللي هو الفي اس دي. اوكي، طبعا هذا الفي اس دي اعتبروا لي اياه موجود مع المايترال ريجرجيتيشن والترايكاسبيد ريجرجيتيشن، لانه فعليا الميرمر اللي بتنتج عن الفي اس دي هي نفس الميرمر اللي بتنتج عن المايترال ريجيرج والترايكاسبيد ريجيرج، وراح احكي عنها هسه كمان شوي. طيب خلونا نبلش حكي عن الايورتيك ستينوسز والبلمونري ستينوسز. حكينا الايورتيك ستينوسز والبلمونري ستينوسز بما انه فيهم ستينوسز معناته راح يصيروا بالفتره اللي لازم يكونوا فيها فاتحين. شو هي الفتره اللي بيكون فيها الايورتيك والبلمونري فاتحين؟ اللي هي فتره السيستول. اوكي، هاي النقطه نحن متفقين عليها. هسه نيجي نحكي اكثر عن الميرمر اللي بتخص الايورتيك ستينوسز او البلمونري ستينوسز. الميرمر تبعتهم بنسميها باسم معين الا وهو كريشندو دي كريشندو ميرمر، اللي هو الصوت تبع المرمر بيكون متصاعد بعديها بصير شو؟ بصير متنازل. السبب العائد لهذا الاشي انه هي بتكون كريشندو دي كريشندو هو اللي راح احكيه هسه. لو نيجي نطلع على هاي الرسمه، في عندنا هذا الخط الاحمر بيمثل الايورتيك بريشر، وفي عندنا هذا الخط الازرق اللي موجود هون بيمثل لي الليفت فنتريكولار بريشر. تمام؟ لو نيجي نلاحظ انه الليفت فنتريكولار بريشر بحاله السيستول بالبدايه بيكون متصاعد، بوصل لنقطه معينه بعديها يرجع ينزل. طيب لو ننزل لعند الايورتيك ستينوسيس بالمونري ستينوسيس ميرمر برضه رح نلاحظ نفس الاشي، انه الميرمر تبعتهم بالبدايه بتكون متصاعده، بعديها بتوصل لنقطه معينه هون وبترجع بتنزل. ففعليا الميرمر تبعت الايورتيك ستينوسيس والبالمونري ستينوسيس بتمشي على خطى مين؟ بتمشي على خطى البريشر اللي موجود بالليفت فنتريكل. تمام؟ او يعني بتمشي على خطى الليفت فنتريكل بحاله الايورتيك ستينوسيس، والرايت فنتريكل بحاله طبعا البلمونري ستينوسيس. بس انا هون شرحت على جهه واحده للتوضيح بس. الان بالنسبه راح احكي عن 3 ميرمرز اللي هم حكيت لكم خلوهم مع بعض، اللي هم المايترال ريجيرج والترايكاسبيد ريجيرج والفي اس دي. هدول الثلاثه الميرمر تبعتهم وين راح تكون موجوده؟ بالسيستول ولا الديستول؟ نصفهم هيك نفكر شوي. مايترال ريجيرج. المايترال ريجيرج يعني المايترال لازم يكون مسكر. طيب المايترال وين بيكون مسكر؟ بيكون مسكر بالسيستول. معناته المايترال ريجيرج بصير بحاله السيستول. اوكي، هاي لو مثلا جاني انا سؤال بالامتحان ونسيت او خربطت، فكيف ممكن هيك افكر؟ شو الطريقه اللي افكر فيها؟ بفكر بهاي الطريقه. تمام؟ بالمنطق نقدر نجاوب كل شيء. المهم المايترال ريجيرج والترايكاسبيد ريجيرج والفي اس دي بيصيروا بحاله السيستول، وصوت الميرمر تبعتهم بنسميها اللي هو بانسيستوليك ميرمر او الهولوسيستوليك ميرمر. يعني الميرمر تبعتهم بتكون بشكل ثابت على طول السيستول، ما بتتغير، ما بتطلع، ما بتنزل، ما فيها كليك، ما فيها سناب، ما فيها ولا شيء. خلص الميرمر تبعتهم بسيطه، بانسيستوليك ميرمر او هولوسيستوليك ميرمر. بتكون زي هيك على طول السيستول من الأس1 لحد الأس2.
اوكي. طبعا في شغله انا نسيت احكيها عن الايورتيك ستينوسز والبلمونري ستينوسز، انه اوكي الميرمر تبعتهم بتكون كريشندو دي كريشندو، بس قبل ما يطلع صوت الميرمر اول اشي بيطلع عنا اللي هو الايرلي سيستوليك كليك او الايجكشن كليك، تمام؟ لانه زي ما نحن حكينا فوق هون انه بالابنورمال اوبننج اوف ا ديزيزد فالف بيطلع عنا بالسيستول صوت اسمه كليك، وبالايرلي سيستوليك كليك بتكون موجوده وين؟ بحاله الايورتيك ستينوسز او البلمونري ستينوسز. طيب خلونا هسه نحكي عن اخر او الميترال فالف برولابس. الميترال فالف برولابس ببلش عندنا اول اشي ب ميد سيستوليك كليك، وبعد الميد سيستوليك كليك بيكون في عندنا اللي هو الليت سيستوليك ميرمر. اوكي، فهسه ممكن البعض يفكر يقول طب ليش هي بتكون ميد سيستوليك كليك ما بتكون ايرلي سيستوليك كليك؟ لو نيجي نطلع على هاي الرسمه عندنا راح نلاحظ انه الليفت فنتريكولار بريشر بوصل الضغط فيه لاعلى رقم ممكن عند هاي النقطه، وبرضه عند هاي النقطه بما انه الضغط بالليفت فنتريكل بيكون باعلى قيمه ممكنه، فبنفس هذا الوقت الميترال فالف بيكون قاعد بيواجه اعلى بريشر ممكن يواجهه من الليفت فنتريكل، فبنفس هذا الوقت الميترال فالف بصير فيه برولابس وبيطلع لفوق وببلش يسرب بشكل بسيط. ف بسبب البلجنج تاعه او البرولابس تاعه للليفت اتريوم بتطلع عنا اللي هي الميد سيستوليك كليك، وبعديها بتطلع عنا اللي هي الليت سيستوليك ميرمر. اوكي، طيب خلونا هسه نحكي عن الميرمرز تاعون الدياستول. وبما انه نحن فهمنا الميرمرز اللي موجودين بحاله السيستول فراح يكون كثير سهل علينا انه نفهم الموجودين بحاله الدياستول. تمام. طيب خلونا نبلش نحكي عن الايورتيك ريجرجيتيشن او البلمونري ريجرجيتيشن. طبعا نفس الاشي بالامتحان جاب لك حالة ايورتيك ريجرجيتيشن وانت نسيت متى هي بتصير او ليش بتصير، بلش تفكر بنفس الطريقة اللي قلنا عنها من قبل. ايورتيك ريجرجيتيشن معناته الفالف لازم يكون مسكر. طيب الايورتا متى لازم يكون مسكر؟ لازم يكون مسكر بحالة الدياستول، معناته الايورتيك ريجرجيتيشن بصير بحالة الدياستول. هسه بالنسبة للميرمر تبعت الايورتيك ريجرجيتيشن والبلمونري ريجرجيتيشن بنسميها دي. تمام، الايورتيك ريجرجيتيشن بالمونري ريجرجيتيشن بنسميها دي ايش معناها؟ معناها دايستوليك دي كريشندو، انه هي بتكون بحالة الدايستول وبتكون فقط دي كريشندو. طيب ليش الايورتيك ريجرجيتيشن بالمونري ريجرجيتيشن بتكون دي كريشندو مثلا؟ ايش معنى دي كريشندو؟ لو نيجي نطلع على هاي الرسمة ونيجي نطلع على الدايستول بنلاحظ انه هذا الخط الاحمر اللي بيمثل عندنا الايورتيك بريشر قاعد بنزل، صح؟ فبما انه اصلا الايورتيك ريجرجيتيشن ايش الدرايفنج فورس تاعته؟ الدرايفنج فورس تاعته اللي هي الايورتيك بريشر. تمام، فبما انه الايورتيك بريشر بلش عالي هون بس بعديها بلش ينزل، فإشي طبيعي انه الميرمر تبعت الايورتيك ريجرجيتيشن نفس الاشي برضو تبلش بشكل عالي بعديها تنزل تكون دي كريشندو، تمشي على خطى مين؟ تمشي على خطى الايورتيك بريشر، زي ما قلنا زي شو مثلا زي الايورتيك ستينوسز والبلمونري ستينوسز لما شرحنا عنهم قبل شوي بالليفت فنتريكولار بريشر قلنا انه هي بتكون ايش؟ بتكون كريشندو بعديها بتصير كريشندو، بتمشي على خطى الليفت فنتريكولار بريشر. تمام، فنفس الاشي قيسوه على مين؟ نفس الاشي قيسوه على الايورتيك ريجرجيتيشن والبلمونري ريجرجيتيشن، انه الايورتيك بريشر بالاول بيكون عالي بعديها بقل بشكل تدريجي، والايورتيك ريجرجيتيشن الدرايفنج فورس له مين هي؟ الايورتيك بريشر. فبين الايورتيك بريشر اللي هي الدرايفنج فورس قاعده بتقل بشكل تدريجي، فإشي طبيعي انه الميرمر تبعت الايورتيك ريجرجيتيشن تكون شو؟ تكون دي كريشندو. تمام، هسه ضل اخر ثنتين عندنا اللي هم الميترال ستينوسز والبلمونري ستينوسز. طبعا البلمونري ستينوسز هي فيري رير، فنحن هون راح نركز يعني على الميترال ستينوسز. طيب بالنسبه للميترال ستينوسز، الميترال ستينوسز ببلش بشو؟ ببلش باوبننج سناب. حكينا نحن بالديستول في عندنا صوت واحد بنسمعه
للاوبننج اوف ان ابنورمال فالف او لديزيزد فالف اللي هو السناب اللي بتصير بحاله الدايستول، وبتكون لمين بس بتكون للميترال ستينوسيس. المهم الميترال ستينوسيس طبعا الاوبننج سناب تاعته بتكون شو؟ بتكون ميد دايستوليك، تمام؟ وبعد الميد دايستوليك اوبننج سناب هاي ببلش عندنا الميرمر تبع الميترال ستينوسيس، وبيكون شكله بهذا الشكل، تمام؟ وهو الوحيد اللي بنسمي الميرمر تبعته رامبلينج ساوند، وهي الوحيده اللي، او مش الوحيده تقريبا، هي الوحده من الميرمرز اللي لازم نسمعهم بالبل، لانه هي بتكون رامبلينج وبتكون لو بيتش، فبيكون صعب علينا انه نسمعها بالدايفرام تبعت الستيثوسكوب، فلازم نحاول نسمعها بالبل لانها زي ما حكينا لو بيتش. ولازم برضه تكونوا عارفين وتركزوا على كلمه رامبلينج، لانه باقي الميرمرز او اغلب الميرمرز بنسميها اللي هي بلوينج ميرمر، او بيكون الصوت تاعها بلوينج، ما عدا مين؟ ما عدا اللي هي الميترال ستينوسيس بتكون رامبلينج، وزي ما حكينا بسبقها بالاول اوبننج سناب، تمام؟ وبيكون شكل الميرمر تبعتها بهذا الشكل لحد ما توصل لنقطة معينة عند نهاية الدايستول، بتبلش الميرمر تبعتها تطلع بشكل بسيط، اوكي؟ لحد ما ينتهي شو؟ لحد ما ينتهي الدايستول. معناته حكينا الميترال ستينوسيس اول اشي بتنزل بشكل خفيف لعند نقطة معينة، بعديها شو؟ بعديها بتبلش تطلع. هسه هاي الميرمر ليش بتطلع؟ طيب شو السبب هذا الصعود بالميرمر؟ راح احكي لك سببها بشكل بسيط، اللي هو ليفت اتريال كونتراكشن. بنهايه الدايستول نحن كلنا عارفين انه بالليت دايستول بصير في عندنا اتريال كونتراكشن، فلما الاتريال كونتراكشن هذا يزيد اكيد راح يزيد صوت الميرمر. يعني لو نطلع فوق على الرسمه، تمام؟ لو نيجي نحكي مثلا على هاي الرسمه زي ما حكينا قبل شوي عن الايورتيك ريجرجيتيشن، انه بيمشي على الايورتيك بريشر، والايورتيك ستينوسيس برضه والبلمونري ستينوسيس بيمشوا مع الليفت فنتريكولار بريشر. نفس الاشي لمين؟ نفس الاشي للميترال ستينوسيس. الميترال ستينوسيس مين الدرايفنج فورس له؟ الدرايفنج فورس له اللي هي الليفت اتريال بريشر. معناته اشي طبيعي لما الليفت اتريال بريشر يزيد فلازم الميرمر تبعت الميترال ستينوسيس برضه تزيد، تمام؟ فلو نيجي نلاحظ انه هنا بالليت دايستول بصير عندي اللي هي ليفت اتريال كونتراكشن، ولما يصير عندي كونتراكشن البريشر بالليفت اتريوم بيطلع بشكل بسيط، فإشي طبيعي زي ما شرحنا هون عند الميرمر تبعتها انه الميرمر هنا تطلع بشكل بسيط. طبعا هذا الصعود البسيط بالميرمر له اسم معين اللي هو البري سيستوليك اكسنتويشن. بري، خلص اكتبوها انتم كملوها لحالكم، فيش داعي اكتبها، بس اسمها بري سيستوليك اكسنتويشن. وزي ما حكينا السبب تاعها بيكون من شو؟ بيكون من الكونتراكشن اوف ذا ليفت اتريوم بالليت دايستول. طبعا اخر ميرمر بدي احكي عنها اللي هي بتكون موجوده بحاله السيستول وموجوده بحاله الدايستول، الا وهي الميرمر تبعت البيتنت دكتس ارتريوسس. الميرمر تبعت البيتنت دكتس ارتريوسس حتى بيحكوا لها اسم اللي هو الكونتينيوس ماشين لايك ميرمر، تمام؟ هي صوتها دائما موجود وبيكون زي شبه الآلة اللي بتشتغل زي الماشين، تمام؟ فاسمها كونتينيوس ماشين لايك ميرمر، بتكون موجودة بحالة السيستول وموجودة بحالة الدايستول. هسا ايش التفسير لها؟ طيب ايش معنى انه هاي هي الميرمر الوحيدة اللي بتكون موجودة بحالة السيستول وبحالة الدايستول؟ لو نتذكر شوية اناتومي، فلنفرض انا هون عندي الايورتا، تمام؟ وعندي هنا البلمونري ارتري، هذا هنا اللي هو الايورتا وهذا هنا اللي هو البلمونري ارتري، تمام؟ والبيتنت دكتس ارتريوسس هي المفروض الدكتس ارتريوسس يصير لها فايبروسس اول ما الطفل ينولد، تمام؟ او مباشره بعد الولاده بعده ساعات، لكن بحالات معينه بتضلها هاي الدكتس ارتريوسس فاتحه، فبنسميها بيتنت دكتس ارتريوسس، وبتكون شابكه بين الايورتا والبلمونري ارتري. هسا ايش الفكره؟ انه الدم بالايورتا بغض النظر لو كنا بحاله سيستول لو كنا بحاله دايستول، دائما البريشر اللي موجود بالايورتا بجميع الحالات اعلى
تمام، البريشر بالايورتا دائما بيكون اعلى من البريشر اللي موجود بالبلمونري ارتري. تمام، فالدم بشكل طبيعي راح ينتقل من المنطقه اللي فيها ضغط عالي الى المنطقه اللي فيها ضغط منخفض. اوكي، فعشان هيك الميرمر تبعت البي دي اي او البيتن دكتس ارتريوسس بنسميها continuous machine like murmur، وبتكون بحاله السيستول وبتكون بحاله الدايستول.